بسم الله الرحمن الرحيم. عد النبي الكريم صلى الله عليه وسلم إطعام الطعام من أسباب دخول الجنة، فقال: أطعموا الطعام تدخل جنة ربكم بسلام. وقال صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجر الصائم لا ينقص من أجر شيئا. اليوم يوم الجمعة المبارك 4/7/2025، التاسع من شهر الله المحرم. إن شاء الله عز وجل سنقوم بطبخ طعام الباذنجان، وهذا الطعام المفضل لدى سكان قطاع غزة في ظل غلاء الأسعار وقلة الطعام، بتبرع سخي كريم من أهل الجود والعطاء من أخينا الشيخ الحبيب صاحب اليد العليا السخية محمد حماد الكريم الندوي، الأمين العام للمعهد الإسلامي العربي لعموم الهند. أسأل الله العلي العظيم بمنه وكرمه في هذا اليوم الفضيل، في هذا اليوم المبارك، أن يبارك في شيخنا الحبيب محمد، وأن يحفظه من كل سوء ومكروه، وأن يطعمه من ثمار الجنة كما أطعم النازحين المنكوبين. بارك الله فيه وجزاه الله كل